بالبداية لازم نميز بين نوعين من السحر. نوع بيعتمد على الخداع وهو ببساطة ألعاب خفة، سرعة وذكاء بيعملهم اللي بيدعي السحر ليجذب المشاهدين، وهيدا نوع من الكذب يعني بس للتسلية. لكن السحر أكيد المقصود بهذا السؤال هو اللي بيتصل بالأرواح الشريرة، ويلي بدنا نشوف إذا بيقدروا يأثروا على المؤمنين. على الأكيد وبكل وضوح بكلمة الرب، السحر الشرير يلي بيمارسوه بعض الناس ما بيأثر على المؤمن، لكن إذا كان مؤمن حقيقي. والإيمان الحقيقي منه مبني على اعتقاد أنه الله موجود وأنا تابع لله بالخير بهالشكل البسيط، لكن الإيمان بيعتمد على اتباع المسيح وطاعته، وأنه أنا أكون من ضمن جماعته خرافه. فإذا كنت مؤمن حقيقي بهالشكل أكيد السحر ما بيأثر علي. تاني شيء لازم أعرف أنه السحر ما بيأثر على المؤمن إلا إذا سمح المؤمن بهالشيء. مثلا ما ابتعد عنه، صار يتسلى فيه، منه ثابت مع الرب، ممكن يأثر عليه بطريقة أبسط، مثل يخوفه، يعمل له قلق، يخلق له تشويش بحياته. فإذا السحر ما بيأثر على المؤمن على قدر ما هو فعلا مؤمن. السحر ما بيأثر على المؤمن إلا إذا هو تمادى واقترب منه، بيأثر عليه بحدود معينة. آخر شيء لازم نعرف إنه المسيح انتصر على كل أنواع الشر وكل أنواع السحر، وطالما نحن في المسيح نحن أكيد منتصرين. أجابه سمعان بطرس: يا رب، إلى من نذهب؟ كلام الحياة الأبدية عندك.